نحبش. علي ما تحبش المصروف؟ لا والله السنه غير مصروف. هاو ديجا اللي صرفوا كل طلقوا ديجا. فهمت. تقول انت نعملوا بهم فواياج خير؟ فواياجات سا سي سور فواياجات دبل. مي ليه يجيوك 400 عبد يقطعوا يعيشوا ما عجبهمش وتعب تعمل لهم العجب ما يعجبهمش. استنى، العرس عليك ولا عليا؟ لا هو لاباز عليك. وش زيز ويذوكم الكل؟ عليك زي شنو؟ زي مو عليك انت. زيز بدينا داخلين على طمع. دفك يا وين اخي مش هكاك الطقس سيبه اخي مش زهاز هذا من راه الرجل اللي العرس دفك يا وين بدلتوها تو ولات شنو هي سترونج اندبندنت وومن. الراجل يعمل كل شيء. شنو هي الحكايه يا اخو؟ ليش نعرف نشري غساله؟ انا ندريش. انا تعطيني نجي بدلي بيدجي تقول لي يشري حاجات الكترونيه راني نشري نينتندو سويتش. من نربى عليك بدلي دار فرغة بدلي بيدجي تقول لي عمرها نعمل سيت اب هذيك. كمل ترى اوكي خلها تكسبليني خلنا نفهم ترى. ما احنا توا هكا راهو. تو ما عادش توكل خبز راه وانت الراجل يعني تخدم صباح وبعد تدخلي فشلت الخطه نتاعي. اسكام يا ودي اسكام ارتست الطفل. لا نحن هذيك هي العادات عندنا زاده في حتى في عائلتنا وتصور توانسه الكل الزهاز عند المراه مش الكل. بيت النوم ظهر لي عند الراجل والمعون هذوكم كل عند المراه. دونك بالنسبه للاليان هذوكم دي تايم ما مش هذا لي سي با دي ديتاي من تو من فضلك نتفاهموا باش بعد ما ايواش نتعاركوا على 5 مستملين قدام مصروفهم الزيازه. اوكي بروي فليكسي يجي يديروا غاز كذا سي دي ديتاي صحيح. فايده في اللي لمنا اهم من هذا برشا. فهمت. حتى انا كيفك الحقيقه صافي لونتون ان اصحابي يسالوني فيه السؤال هذا يقولوا لي كيفاش تحبوا عرسك؟ نقول لهم انا نحب عرسي سامبل. يقول لي كيفاش؟ سورتو بالخدمه نتاعك انت واللايف ستايل نتاعك يعني. اخي شكون يصير الميديات الخدمه نتاعها هي واللايف ستايل نتاعها عملت برودكشن اكترس موديل انفلونسر رمو ذوقهم سيرين ميليات. تحب حاجه اسطوريه يا البنات ما تسمعوش شكلي يا زهاز عليكم. قول لهم لي او كونترير على قد ما انا ما نجمش بخاطر باش نحكي لك باش نبين لك شنو انا نخدم. مي نحب في نهار عرسي حاجه سامبل اونتر فامي عائلتي ولاد عمي ولاد خالتي وهو كيف كيف وجد مش العائله الموسعه الكبيره برشا برشا برشا. وامي ساعات تلوم عليا فيها الحكايه هذه خاطر نحنا ما شاء الله عرشنا كبير برشا. بدينا ندخلوا في الديتاي والدويخه احنا تو. عاملين مطيه
صحي دوك تقولي ليه ما يجيش ودرا شنو نقولها ليه. انا نحب نهار واحد لو طيه لا حنه لا حتى شيء، نهار واحد نكتب الصديق نعمل نشوف اخوي نرجعوا مجلس الشيوخ تاع بويز. ما تصيرش ما تصيرش. انا نحب يدي نعمل العرس مش نربول 7 ايام 7 يعني ما تصيرش. اكيد فوالا. الراجل من نهار اللي قرر باش يعرس ماذا بيه العرس يكون ديجا تعدى. صعب وحده كلم هذا وجيب غادي برا بوازلي تصير هي بأقلية صغيرة حتى كانت تصير برو. اسمعني انت كيفاش بعد العرس لحظه شبيك سبقت ليه خاطر واش جا بالي جنوس؟ السؤال واش ثم فوايج جنوس قبل خاطر ديتاي مهم برشا عين هذا يعني اللي هاو توا كان شكون باش يخرج الزبله توا كي شبيه يتعوج وحده من قبيله يعمل هكا يا اخي فاش قاعدين يعملولو برشا عين مالك هذا سمعة توا كان شكون باش يخرج الزبله برو قاعد يتعوج ولا توا كي لا زبل علي انا ما تخافش امبوسيبل نخليك انت تخرج الزبله بالحق بيان سور نمشيش بعد الدور في الحله مشيتي نو جامي دو لا في رد بالك لا هذاك اللي ناقص هكا زينك وكي تفسد حاجه في الدار شكون يصلح كيفاش كي تفسد حاجه في الدار شكون يصلح تكسر حاجه اللي تو فهمتي تحبوا تشكبوا علينا. وتصل الله اخويا وتصل الله. رانا معناتها ماشيين معكم في الخطة معناتها امور رجلة راهو ماشيين معاكم فهمتني على خاطركم مظلومين. فهمت ولا تو وليتوا تحبوا تعملوه. وتصل الله. انقلاب ما فماش انقلاب. تحب نرجعوا ماسكوليست نرجعوا ماسكوليست. شي هذا مشيو بتكتيك اسرائيل. صحيت مدينة ترفع توسعوا شريحوا. شيتو خليونا رايدين يرحم والديكم. هيا بي وتحب الكليماتيزور يختم ولا مطفي في الصيف في الصيف يخ الاكثر يخدم ما نحطه في ال26 وخليه يخدم ديتاي هذا ظهر لي باش يفرقنا ابون خاطر انا نحب الكليماتيزور طافي خاطر يقلق لي لي كور فوكال بتاعي بالله وينها ملك فوكال. سمعت لك غنية لط لا من غير ما تخلص برو المهف هذا خدمة المهف اللي عطينا في الجديد. هذا بينا خدمة صاحبي المهف هيك انت راشد دمعة اخوان شوفوا الدمعة وابتسام. الوقت واقف بيا ما يمشي ليال ساعة بساعة نحسبها راح اللي كانت روحي بيه اوكي فامي شو تدون نيفر مايند نيفر مايند فامي شو تدون ودموعي ما عرفت نغلبها نتمنى ليل الحزن ما وين يدروب يا صبت عليه الفطر في ضحكتي وفكرة
نحس فما فرق ما بين خويا خدمة صاحبي المهف وما بين تحس جيبي فرنك مش حرام في البنك بشر خان. انا قلت لكم خويا المهف is a fucking genius. فهمت لي كوردو كان تاعك نحب صوتي ديما عذب وجذاب. ابارامون تغني. لا نجم نكون فوا اوف، نعمل فوا اوف، نجم نكون مذيعة في الراديو، في المطار تتكلم. نجم نكون اوتيستولي. بون باهي شقول لك 3 شهور تاع الصيف نحاولوا نلقاو ان كومبرومي فهمت. مش مشكلة. تحمل ما عندك المروحة. مي زاد كومي ماكش تقبل سخانة. لا انا نتحمل كل شيء على خاطر صوتي الجذاب. انا طويلة. نلقاو حل. اوكي. تخالف على هذه ترى. ليه والله نجم نطلق. كاين عليها هذيا شوفاج ولا في الشتاء؟ لا شوفاج ولا كليماتيزور. والماء البارد ليه؟ يا بابا I do not understand خويا لا شوفاج لا كليماتيزور الطقس هذاك هو يتبرر بالبرارة مش بالحرارة فما اسمع لحظة نحكي في الديتاي ذي الماء البارد ذي. شنو الحب هو؟ هو الحب نشربوا ماء سخون. كي ما تشربش معايا الماء السخون وتضحك كيفاش معناها؟ نشرب يا حبي نشرب. عاود سلاح برد اما هي شي توك ات ويل ميبي عاود تتعوج مرة أخرى. طح على راسي. لا شيء قوي. هاكي واش الناس وين نمشي. وين تحب يا حبي نمشيو؟ بس هكا فيها برشا حب. بعد نمشي لبلاصة فيها برشا حب. فاك يو مين. نمشيو. شنو تخدم انت؟ اركيتكت. انتيريور؟ لا مش اركيتكت انتيريور ثم اركيتكت برك. اكستيريور. ثم ديكوراتور ثم اركيتكت. نحكي لك شنو الاوردر يحكي. ايوه باش جماعة ديزاركتيك دانتيريور نجم يديروا. تعرف معناها باش تهندس لي حيوط قلبي. انت توا. حيوط قلبك حيوط عقلك حيوط مخك كل شيء. ليه عاملة كل شيء ليه. لا خلي الاخر. خلي الاخر. اي انتو كان واضح قداش نعطيك من كلامي واضح. ونعرف انا زاد قداش ناخذها. اوكي ان شاء الله ما يطلعش نوم ركع. لا شو يقصد على الفرش يا بك. انا فرش سادة. اللحظات الأخيرة. اللحظات الأخيرة. excited ولا؟ حتى سؤال يا اخي كان انا ما نحملش نلبس برشا حاجات في يدي لاحظت فيهم اللي يجيبوا في البرنامج الكل يلبسوا في حاجات في يديهم. كي نلبس حاجة نحس رزينة في يدي ونحس روحي حر وطليق مثل الابل واتش. شو عليك باش نلبسها مرة في الفير كي نبدا خارج باش نجري ولا فازك.
عادي. مونجيرا برك البقية الكل زايدين، حتى انا مونجيرا نحملها، ما هذوما الجملة زاد. هذات الأخيرة اكسايتد ولا حتى تشوفني عاد بالكش تبدل رايك. نعم عنده كرش كبير طويل، قلنا الطول سيبون 184 متر. شعرك نحسه مش طويل برشا ومش قصير. شعرك زايدينك صوتك مقلوب التالي هكا ولا لا؟ مقلوب التالي بالحق. نحس لي تخي متاعك ماهمش كبار، يعني هكا دي تخي مقبولين، خشمك وفمك وعينيك ومش الكبير برشا معناها. تهوى وانتي كيفاش تخيلت؟ تخيلتك شعرك طويل وهابط شوية على كتافك كذا هالي. طويل برشا. بون كيما قلت لي ماكش ضعيفة ماكس مينو. بون نحس عندك باتخين. شكون؟ عندك بوترين. وقالها باش يهز البلاصة كلها حب مع برا مريك البوت. بون نحس عندك فوق باتخين. فوق بوترين. اعطيني البرسوناليتي نتاعي، عجبتك ولا؟ هذا الصلب بتاع الموضوع تو. عجبتني. خاطر انا كفنانه كواحد ديما لعب بدي يحكم عليا من المنظر نتاعي كفنانة. دونك انا جيمغي بيان انه العبد يحكم عليا من شخصيتي. اسكو حبيت شخصيتي ايه ولا؟ كنت معك مريقلة لين قلتي ما تعرفيش الطيب. يو لاست ميدار اللي تعمي فيه. على الاخر حبيت هكا هاوزير موينون كيلكو ريكتيفيكاسيون. طمنتني. هذوكم بعديك تنحكوا فيهم الديتاي والدواخل من بعد. فوالا. مرحبا. سافا سافا لاباس محليك فاينلي تقتل. نعيشك. سخنت بس اني ما عرفتكش بالحق. اللي بالام اللي بالايام هي سيرين ساسي ميلاد. وتبدلت. كيفاش ضعفت؟ ما نعرفش تبدلت. كيفاش احلى بدل؟ يعيشك. عمره تقابلته حتى في البلاد. انا عرفت عليه. لا مش تبع. لا مش تبع. ما هوش تبع. انت نفس الخشب ما بدكش تفكر. ما هوش تبع. ما نعرفوش. لا تابعك مش تعرف عيلت اكثر مني عماد. ما هوش تبع. ما هوش تبع. ما هوش ولدك. تشرفوا. عايشك بيه. تري بيان. هاي نهزو بمشي يهزو. سيربريز. نسيتها شنو هي. ثبت. ديزولي. ديزولي. سوري. تعمل ايش؟ علاش يسربني الثقة في ساعتين هذوما. يسر. اوكي سوري. الحق مسالش. امان تكذب بزاف. اما اي واش كان تقولوا حتى انت سوري راه نفس الخشب. شباب ماهوش
نفس الخشب شق تفكها بالرسمي ماهوش نفس خشمي جد. ليه عاد ليش اللي حتحبيه يعطيك الصحة ما عادش تعاودها. تورنوا وعملنا تورنوا ورياكتنا دور لي يزك كلوزد. وانا مدن الدنوس الحقيقة حسيته يشبه لك يرحض. تعدى نايك لا مازال بكري. شنيا اللي مازال بكري؟ تزهقوا فورتنايت. غير تمكوك منيش باش غير ما عادش سوبر تونسي. بالله يا خويا الغالي جاني تسأل على سوبر تونسي نتفرج واحدة لك واجه ولا باش نتفرجوا في لايف نهار اخر نورمالمون باش نتفرجوا مرجعي نبي نحب نكمل. جنريت من عند المك. يلا سيدك